حمود. ايش حمود؟ توته. توته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلكم اللي قاعد تشوفوني طلبتوا من لولي تسوي بي مقلب، ولكن اني اللي راح اسوي بيها المقلب. قبل لا تشوفون المقطع، like، subscribe، وشنو بعد؟ Comment لطيف. خليكم ويانا. وطبعا هواي راح يسالوني: محمد، شنو المقلب وش راح تسوي بالمقلب؟ هسه انا اقول لكم. لولي طالعه شوية وترجع، انا وين راح انام؟ راح انام هنا، okay؟ وراح اسوي نفسي، مو اسوي نفسي، راح تجي تقعدني وراح اناديها باسم منو؟ حبيبتي القديمة. نشوف شنو ردة فعلها. ما ادري والله، انا يعني صراحة مو خايف، بس خاف تحصرني الضحكه. انا بهيج مواقف اضحك وخايف اضحك، راح اناديها باسم حبيبتي القديمة واسوي نفسي شنو؟ ان انا نايم وهذا وما ادري. ايش تتوقعون شنو راح تقول؟ انا اتوقع راح تدق على راسها وتظل تنوح وتلطم. طبعا هي عندها اللطم full، بدون شيء تلطم، والنوبه اناديها باسم حبيبتي القديمه، يعني راح تعلق، يعني راح تلاص من الاخير، راح تلاص عليه. فما اعرف شنو اسوي، استخدم وياها اسلوب الملاكمه، ما ادري. زين بالله جت وبيدها مقص، بيدها سكينه، وانا ناديها باسم القديمة وزرقت لي اياها. انا نسوان عمي هسه ما يتامنن، هسه قاعد تشوفون هاي الاخبار، زوجه طعنت زوجها وهاي السوالف. المهم فما ادري، الله يعيني على هذا المقلب، المقلب اللي راح اكيد كلكم شفتوه، اللي هو مقلب البوسه على قولة اخواننا اللبنانيين، وهسه مقلب حبيبتي القديمة. طبعا شنو يا ربع، جبت هذا اتغطى به، يعني على اساس انه صدق نايم وكذا وكذا، وهذا مكاني. نشوفكم اي شلون راح انام. انا راح انام هيك، وراح اخلي كاميرا بزاوية تكون مشفوفه. احسها كذب مبينة. لا اوقف، خل اعدل النومة. لازم اطفي الضوء، مو لو بقي مشتغل. انا بالعادة نومتي هيك، هي تعرفني، انام على الجنب هيك. كان عجوز، هاي نومة العجايز هيك تصير. انت لفلفه. ايش؟ مثلا خلينا نقول هسه هي جت وقعدتني. محمد، محمد. خلي شغل تلفزيون، عود انا جاي ابغى تلفزيون ونمت. مو احسن؟ خليكم وياي. طبعا انا اتابع انمي هواي، هذول ون بيس وناروتو، واتابع طوبة. طوبة لو ون بيس. شنو اخلي بالتلفزيون؟ بس للامانة يعني شنو جاي احلف؟ راح انام عكس، ما انام من اللي راح اضحك يا ربع. الضحكة تجيني. قاعد يشتغل تلفزيون صار له ساعة. اي هنا راح انام، الكاميرا هناك راح تصير. Okay. بس احاول اخليها بزاوية هي تكون ما تبين، واذا بينت راح اغوش بالمونتاج. هاي اذا تلفزيون يعني قد يلا يشتغل، هاي ما ادري والله. شغلنا فيلم مثل ما قلت لكم، شغلت التلفزيون. هسه لازم انقل الكاميرا اوديها هناك واسوي نفسي نايم واتغطى. ليش؟ لانه شوية وتوصل. ما ادري، متوتر، مو خايف، احنا ما نخاف من نسواننا، تدرون بينا احنا العراقيين full، ولكن متوتر. اي خلوكم ويانا، راح انقل الكاميرا. طبعا لعبت لعب بزاوية الكاميرا، بس حاولت قدر الامكان اخفيها. تمام. والله جتني ضحكة. على العموم هي شوية وتجي. شكو نايم ما شاء الله. صدق نايم حمود. ايش حمود؟ توته. توته. حبيبي. حمود. توته نايم نايم. من توته؟ من توته؟ ايش بيك؟ من توته؟ يا توته. انت قاعد تقول لي توته. انا قاعد اقول توته؟ ايه. نايم. من توته؟ منو؟ شنو منو؟ انت تسالني؟ توته منو؟ لا تقعد تفلم. بابا نايم، ايش بيك؟ من توته؟ شلون؟ من توته هذه؟ من توته؟ ليش قاعد تشمرين عليه؟ منو توته؟ منو توته؟ انت قلت لي توته. انا نايم ما ادري. شنو توته؟ ما اعرف. شنو ما تعرف؟ ما ادري، ايش بدري؟ اقول شنو توته؟ اوه راح تتبلى علي. شنو تبي عليك؟ انا قاعد اتكلم انت قاعد تقول توته، ايش فيك؟ من صدقك؟ قد هاي الحركة اللي سويتها؟ منو توته؟ قدها وقدها، اي قدها. منو توته؟ منو؟ لا تخلينا. منو توته؟ منو توته؟ احكي احكي، منو توته؟ من توته هذه؟ منو توته؟ بعد شلون؟ من توته؟ راح افلفل. انا في شو شاك الحين، منو توته؟ لا انت هذا. منو توته؟ احكي احكي احكي، تكلم. منو؟ ما اعرفها، منو توته؟ لا منو؟ انا تكذب. نايم، ليش تجي لا قاعد؟ تكذب علي، اذا انت مو بتتكلم بالتليفون مع وحده، okay، ونمت وقمت منو وحده؟ منو اخي؟ منو توته هذا؟ اخي ترى انا افلش وجهك. احكي من توته؟ احكي. راح. انت شنو يعني من توته هذه؟ شنو تفهم؟ من توته؟ منو توته؟ انت قلت توته، انا قعدت من النوم قاعد انت تقول لي واحد من تعرفين توته. تعرفين كل شيء عني، توته ما لا اعرفها. توته من هذه؟ اكيد هذه واحدة جديدة، يعني شنو؟ جديدة؟ ايه. بغداد الجديدة؟ شو انت لازم تتفلم الحين ترى؟ من توته؟ انت قاعد تجريني من تيشيرت، هاي الحركة سواها قبلك واحد وهسه تدرين وين؟ الله يرحمه. لا تسوي هاي الحركات علي، ما اعرف من توته وانا كنت نايم، روح خليك من نومتي يلا. يلا. الوجه يضحك. ما تستاهل. مقلب معوده، مقلب. مقلب. اقول لك لا مقلب ولا بطيخ، سمعت؟ لا مقلب ولا بطيخ، والحين طلقني. يلا الحين طلقني. يلا يلا الحين طلقني، خلي توته تنفعك. مقلب والعباس. لا مقلب ولا حكي فاضي، وخر وخر. والله مقلب. وخر عن ايدي قاعد تعورها. وخر. ترى وخر وخر. يلا. لا رجلي، لا ان شاء الله. اللي اسوي اشياء بعدين مقلب مقلب، لا قول الصدق. منو توته؟ حبتك حيه احنا نقول. منو توته؟ خلصني. ما اعرف منو توته. لا تعرف عدل، لا تعرف عدل. توته. اعطيني توته. تليفونك. شنو اعطيني تليفون؟ أعطيني تليفون. تدرين واحد قبل طلب مني التليفون سويته بوجهه؟ اعطيني ترى تليفون. انا افلش وجهك. اعطيني تليفون. اعطيني تليفون. انا ابوي كان مني يخوف بينا على لسانه. لا صدقت. اعطيني، اي صدقت، اعطيني تليفون. ما عندي تليفون، شو تسوي سوي؟ اعطيني تليفون. شو تسوي سوي؟ اي شو تسوي سوي؟ مو فارقه معاي. okay احط لك. يعني شنقل القاضي عشان مقلب يوتيوب ولا شنو؟ اي لا ما ينفع ما ينفع ما ينفع حبيبتي، تعطيش تليفوني في خصوصيات في امور، شلون يعني؟ تقبلين اسلم تليفوني لاحد؟ انا اذا سلمتك تليفوني باش عقب اسلم لاي واحد. شنو انا احد؟ انا احد؟ عورتني. يا ربع طبعا لولي كلت المقلب بخير وسلام، وراح اشبهها مقالب ما راح تخلص مني، على اساس هي تريد تسوي بيها وانا سويت بيها. ثم like واشتراك بالقناة بالتيك توك، تابعونا، اسمي محمد السهراي على تيك توك، وحاطه لكم ايضا بال bio، واحتمال اخليه بالمقطع. مع السلامة.